في حلقة النهاردة من كورس اكتب وانت مغمض هديك 10 جمل منهم جمل احنا خدناهم قبل كده، فأكيد إن شاء الله مش تغلط فيهم، ولو غلطت فيهم تبقى كارثة. ومنهم جمل تانية انت أول مرة تسمعهم معايا. طبعا كل جملة هتدي لنفسك عليها درجتين، يعني الدرجة من 20. واتواصل معايا على الجروب وقول لي انت جبت كام. هلو، أنا سيف الله وانت بتسمع سلسلة كل 6 شهور لغة. النهاردة الحلقة الثالثة من كورس اكتب وانت مغمض أو كورس الكتابة والإملاء. يلا بينا على طول عشان الفيديو ما يبقاش طويل. Let's go. أول جملة معانا النهاردة، كشكولك قلمك وقول بسم الله. Be ready for the worst. Be ready for the worst. الجملة الثانية sooner or later. الجملة الثالثة except for one thing. except for one thing. طبعا احنا اتفقنا ان في كورس الكتابة مش دايما هننطق بالراحة، احيانا ننطق بسرعة عشان نشوف الناس بتشتغل كويس في كورس القراءة ولا ما بتشتغلش. pulled a gun on me. pulled a gun on me خدناها قبل كده. الجملة اللي بعد كده برضو خدناها put yourself in my shoes. put yourself in my shoes. الجملة اللي بعد كده it's up to you. it's up to you. it's up to you. اللي بعد كده what's going on. what's going on. what's going on. اللي بعد كده never mind. never mind. الجملة اللي قبل الأخيرة from time to time. from time to time. آخر جملة خدناها في آخر حلقة من كورس الجمل. I'll do anything you ask. I'll do anything you ask. أتمنى إنك أنت إن شاء الله تجيب 20 عشان تفرح قلبي وتحسسني إن إحنا ماشيين على المسار السليم الصحيح. طبعا خد بالك إن الكورس دوت مرتبط ارتباط غير مباشر بالكورس اللي قبله اللي هو كورس القراءة، لأن إحنا في كورس القراءة وإحنا بنقرأ الكلمات الصغيرة أو الحروف بنخطفها، فأنت المفروض ودانك تبدأ تتعود هي إزاي بتتخطف عشان تيجي في كورس الكتابة تتملى صح. لو مش متابعني تابع من الأول، إلا طبعا لو كان مستواك يسمح لك إنك أنت تتابع من الحلقة الثالثة من الكورسز، ولكن غير كده لازم تتابع من الأول وتابع بالترتيب وتسمع الفيديو بتاع المقدمة. طبعا اعمل اشتراك، يعني كلك ذوق، يعني اعمل اشتراك لذيذ وادعي لي دعوة بظهر الغيب. والسلام عليكم.